قضية اليوم تتعلق أيضا بالتزوير، لكن فيها نوع من الخصوصية ما يجعلنا نقول أنها فريدة من نوعها. لو كان جبتهم لي في زوج والله ما نعرف تاعي وين راهي. ما يتحلبوليش ولا؟ راك مريض انت ولا مالك؟ راني نقول لك d'origine صاحبي، انا ما نخدمش هادو الصوالح هادو تاع الهف وكاع. عندك شخصك شهادة مدرسيه؟ لا هذا ما كان. نخدم لك اختي، راني هنا مشكل نخدم لك. صح؟ c'est bon ال bulletin تاعك راهي واجدة. عطيني فتح السيارة. مين جبتهم؟ راهم فارغين. مين جبتهم؟ على بالي الشاف، خاطيني الشاف، ماشي وقفه. خاطيني الشاف هادو. علاه شاف، علاه شاف، اللي كاين شاف، علاه شاف. مساعد، تم توقيف شخص اشتبه فيه في عملية تزوير وثائق ادارية. انا راني pressé، ما يهمنيش دراهم. بصح نجيب لك registre وتحل. انا خصني certificat. تاع ال certificat. عندي certificat بيخرج بها دواء صاروخ. Ordonnance. رقيب وقفه. انا الشاف، انا خاطيني شاف، انا خاطيني. شنو هذا؟ على باليش. انا ال procureur تاع روحي، كيما يعطوها لك في دار الشرع نعطيها لك انا. ريح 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 ريح. وقف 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 وقف. ما درت والو الشاف، ما عندي الشاف، ما درت والو الشاف، ما درت والو، ما عندي والو الشاف، ما عندي والو الشاف، ما عندي والو، ما عندي والو.